Alors bonjour chers élèves et bienvenue dans cette nouvelle partie. Et donc dans la partie précédente ou bien la vidéo précédente que je vais mettre dans la description, nous avons vu qu'une fleur d'angiosperme elle est composée de deux parties ou bien de deux types de pièces florales. On a les pétales, les sépales et également le pédoncule floral. Ces pièces-là, ce sont des pièces stériles ou là أجزاء من النبتة عقيمة أي لا تتدخل في التوالد. Ce sont des pièces stériles. Au contraire, nous avons vu des pièces qui sont fertiles أو الأعضاء يتدخلون في التوالد comme l'étamine كالسودات أو الأسدية et également comme le stigmate. Très bien. Ou bien le pistil الذي هو عضو التوالد الأنثوي. Le pistil وعضو التوالد الذكري ليتامين. وقلنا في آخر الفيديو السابق بأنه في هذه الفقرة سنقوم بدراسة عضو التوالد الذكري عند الزهرة الذي هو ليتامين أو السدات. قلنا بأنه عضو التوالد الذكري عند الزهرة يتكون من ثلاثة أجزاء جزئين أنتير أو كيس حبوب اللقاح وفيلي أو خييط يقوم بربط حبوب اللقاح بالزهرة ككل. إذن في هذه الفقرة إن شاء الله سنرى لا ستركتور دو ليتامين أو بنية حبوب اللقاح. ليس حبوب اللقاح وإنما الأسدية التي تنتج حبوب اللقاح. في هذه الفقرة dans cette partie nous allons voir la structure de l'étamine أو سنقوم بدراسة العضو الذكري للزهرة الذي هو لزيتامين. هذا العضو قلنا أنه on a ici une étamine de lys أو لا سدات لزهرة الزنبق تتكون من جزئين أنتير أو لا كيس اللقاح الذي تتم بداخله عملية إنتاج حبوب اللقاح. وعندنا أيضا خييط الذي يقوم بربط النبتة بربط ليتامين أو لا السدات مع الزهر. دونك هنا لدينا ليتامين أو لا العضو في التوالد الذكري للزهرة الذي يسمى باللغة العربية السدات. Si on fait une coupe qui est transversale أو لا مقطع عرضي لي لونتير. Si on fait une coupe transversale de لونتير أو لا كيس حبوب اللقاح كيس اللقاح nous allons voir que ce dernier il est composé de grains de pollen qui sont en formation. Il est composé de sacs polliniques et également on a des fentes de déhiscence. Donc ملي كندرسو هاد كيس حبوب اللقاح كنلقاو بأنه يتكون من حبوب اللقاح. هنايا عندنا مجموعة من حبوب اللقاح وهنايا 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 nous avons des grains de pollen qui sont en formation. يعني حبوب اللقاح في طور التكوين. هاد حبوب اللقاح كتجمع في واحد لو ساك ولا بحال شي خنشة. لو ساك كيتسمى ان ساك بولينيك. هذا هو لو ساك بولينيك الأول، لو ساك بولينيك الثاني، لو ساك بولينيك الثالث et لو ساك بولينيك الرابع. دونك عندنا دي ساك بولينيك. À l'intérieur de ces sacs polliniques, on trouve des grains de pollen en formation أي حبوب اللقاح في طور التكوين. وأيضا عندنا هنايا دي فونت دو ديhiscence أي مجموعة من الشقوق. Très bien. On a des fentes de déhiscence اللي هي مجموعة من الشقوق هنايا. Et aussi ici nous avons des fentes de déhiscence أو تشققات يتم من خلالها خروج حبوب اللقاح بعد أن تكون mature أو لا ناضجة. Très bien. Quand on fait une coupe qui est longitudinale أو لا مقطع طولي nous allons voir que chaque sac pollinique il est composé d'un ensemble de grains de pollen أو لا أن كل sac pollinique مكون من مجموعة من حبوب اللقاح. حبوب اللقاح كثيرة جدا في داخل هاد الأكياس ديال حبوب اللقاح.
Donc, on voit qu'il y a beaucoup de grains de pollen au sein de ces sacs qui sont en formation. دونك هذا فيما يخص البنية الأساسية للسودات أو لا لكيس حبوب اللقاح. يعني تتكون من مجموعة من لي ساك دو بولينيك. à l'intérieur de ces sacs داخل هاد لي ساك كنلقاو دي غران دو بولان أو لا حبوب اللقاح يتم تكوينها، وأيضا لدينا تشققات يتم من خلالها خروج حبوب اللقاح بعد أن تنضج. دونك هنايا عندنا صورة أكثر وضوحا بالميكروسكوب. Très bien. Vous pouvez voir ici on a une coupe transversale d'une antère jeune. هنايا عندنا مقطع عرضي لسودات سودات غير ناضجة أو لا جون، باقا صغيرة، باقا il est encore jeune، يعني il n'est pas encore mature، il n'est pas mature، يعني باقا صغيرة. هنايا عندنا une coupe transversale d'une antère qui est mûre. عندنا coupe transversale أو لا مقطع عرضي لسودات ناضجة. دونك إلا قلت لكم شوفوا لي الاختلاف بين سودات ناضجة وسودات غير ناضجة، في نظركم أين الفرق؟ سنرى مكونات السودات الغير ناضجة ومكونات السودات الناضجة. Donc, à l'intérieur des sacs polliniques, on trouve des cellules mères des grains de pollen. أو لا نجد خلايا لحبوب اللقاح. هنايا عندنا les fontes de déhiscence أو التشققات، وهنايا أيضا عندنا لو ساك بولينيك اللي هو هذا لو ساك كامل كيتسمى لو ساك بولينيك. ها واحد، ها جوج، 3 et 4, un ensemble de sacs بحال الخنشات. À l'intérieur de ces sacs, on trouve des cellules mères de grains de pollen خلايا لحبوب اللقاح. وهنا عندنا تشققات des fontes de déhiscence. Bon, on passe maintenant à l'antère mûre أو لا حبوب اللقاح أو لا السودات الناضجة. Qu'est-ce qu'on trouve? Est-ce qu'il y a une différence? Bien sûr, il y a une différence. Les cellules mères de grains de pollen, on ne les trouve pas dans l'antère mûre. أي خلايا لحبوب اللقاح كنلقاوها في السودات الصغيرة أو لا الغير ناضجة، ولكن ما كنلقاوهاش في السودات الناضجة. يعني خلايا لحبوب اللقاح لا توجد في السودات الناضجة. أيضا les fontes de déhiscence أو التشققات هنا، التشققات elles sont fermées. Pardon. Donc les fontes de déhiscence في السودات الغير ناضجة فهي مغلقة، elles sont fermées les fontes de déhiscence. لكن في السودات الناضجة نلاحظ أن الشقوق قد تم فتحها، يعني الشقوق مفتوحة، مما سيمكن من حبوب اللقاح للخروج. لماذا ستخرج هذه حبوب اللقاح؟ حبوب اللقاح الناضجة ستخرج من أجل أن تصل إلى المشيج الأنثوي وتقوم بتخصيبه. لكن في السودات الغير ناضجة فإن حبوب اللقاح لم تتكون بعد وليست ناضجة، لذلك فالشقوق فهي منغلقة. لكن بالنسبة للسودات لونتير ميور الناضجة فإن الشقوق مفتوحة، مما يسمح بحبوب اللقاح الناضجة بالخروج ولكي تقوم بعملية الإخصاب. Très bien. Donc, pourquoi on a ici les cellules mères de grains de pollen et ici on a des grains de pollen؟ علاش هنايا عندنا خلايا لحبوب اللقاح وهنايا عندنا حبوب اللقاح؟ يعني ببساطة لأن هذه الخلايا سي سيلول مير هي اللي كتحول لحبوب اللقاح بعد مجموعة من الانقسامات، وبعد نضجها كتحول إلى حبوب اللقاح. يعني خلايا لحبوب اللقاح تنقسم لتعطي حبوب لقاح ناضجة، بعد ذلك لتخرج لكي تقوم بعملية الإخصاب. يعني عندنا هنايا اون سيلول مير نعتبر هذه خلية كتنقسم لتعطي خليتين
بعد ذلك هاد الخليتين تنقسم لتعطي خليتين أخريين، والأخرى تنقسم لتعطي خليتين أخريين، deux autres cellules. Et donc on aura à la fin سيكون عندنا في الأخير 4 خلايا انطلاقا من خلية واحدة، وسنرى بالتفصيل كيف تتم هذه العملية. donc en gros أو لا كخلاصة، فإن الأسدية donc les étamines ils sont composés d'un antère et d'un fili. Si on est au niveau de l'antère أو لا داخل السودات داخل كيس حبوب اللقاح تتم عملية تكوين حبوب اللقاح grain de pollen en formation. très bien. كيف تتم عملية إنتاج حبوب اللقاح؟ فتتم داخل لي ساك بولينيك اللي هما هادو، انطلاقا من خلايا أبارتيغ دي سيلول مير التي تنقسم لتعطي بعد ذلك حبوب لقاح ناضجة، فتقوم الشقوق بالانفتاح بعد ذلك عندما تصبح حبوب اللقاح ناضجة لكي تخرج حبوب اللقاح وتقوم بتخصيب البويضة. donc هذا فيما يخص la structure de l'étamine. maintenant on va passer à la structure du grain de pollen. رأينا الآن بنية أكياس حبوب اللقاح، سنرى الآن ما هي بنية حبوب اللقاح، سنرى بنية هذه الحبوب. هاد حبوب اللقاح غنشوفوا الآن البنية ديالهم في الديابو دون لو ديابو سويفون. دونك إلا درنا ان زوم أو لا تكبير لحبوب اللقاح فسنجد بأن لديها شكل معين، ويختلف هذا الشكل من نبتة إلى أخرى. مثلا بالنسبة لغران دو بولان دو تورنيسول، لو تورنيسول هو عباد الشمس ديال الزريعة. donc on trouve que le grain de pollen ici, si on fait une préparation microscopique, on va trouver qu'ils ont une structure qui est vraiment très spéciale. يعني دائرية وفيها مجموعة من التجاعدات التي تمكنها من الالتصاق بالزهرة. très bien. si on fait un grossissement، عندما نقوم بتكبير يصل إلى 400 مرة، فإننا سنلاحظ on va trouver que le grain de pollen il est composé de deux structures qui sont distinctes، أو لا مكون من جوج البنيات أساسية. لدينا هذه البنية الخارجية ولدينا هذه البنية الداخلية. très bien. donc ici أو هنا فإن الرسم واضح أكثر، هنا ملاحظة مجهرية حقيقية وهنا رسم للملاحظة المجهرية. دونك عندما نقوم برؤية حبوب اللقاح فإننا سنلاحظ بأنها تتكون من طبقة أفقية تسمى إكزين، سي لونفلوب إكسترن أو لا الجدار الذي يحيط به من الداخل كتسمى ليكزين. عندما ندخل إلى الداخل سنرى جدار آخر أو لا غشاء آخر يسمى لانتين، غشاء آخر يسمى لانتين. وعندما ندخل إلى داخل هاد حبوب اللقاح سنرى بأنها مكونة من نواة النوايو، ومكونة أيضا من خلية أخرى داخل سيتوبلازم هاد الخلية ككل. donc très bien. pardon, je vais changer la couleur. donc le grain de pollen أو حبوب اللقاح مكونة من غلاف خارجي إكزين، غلاف داخلي أنتين، une cellule végétative أو خلية تنبتية أو نباتية، une cellule végétative خلية تنبتية. هذه هي نواة الخلية التنبتية السيلول فيجيتاتيف. هذا هو السيتوبلازم الخلية النباتية، كل ما يحيط بها باللون الأزرق فهو سيتوبلازم الخلية الإنباتية. très bien. وهنايا أيضا لدينا لا سيلول
reproductrice أو لا الخلية التوالدية التي تدخل في عملية التوالد، لا سيلول reproductrice. هذا هو الغشاء السيتوبلازمي لهذه الخلية. هذا هو السيتوبلازم الذي يحيط بالنواة والخلية ككل. وهنا لدينا النواة. très bien. بالإضافة إلى أنه هاد ليكزين تتخللها مجموعة من الفراغات كيتسموا لي بور، التي من خلالها يتم خروج هاد الخلية التي تسمى خلية التوالد، وأيضا امتداد للخلية التنبتية، تمتد وتقوم بالخروج من هنا وتتبعها خلية التوالدية. دونك اون غرو أو لك خلاصة، فإن حبوب اللقاح كتكون من جدار خارجي يسمى إكزين، جدار داخلي يسمى إنتين، يتكون أيضا من خلية إنباتية لديها نواة وسيتوبلازم كما يظهر باللون الأزرق، وأيضا تتكون من خلية توالدية، الغشاء السيتوبلازمي باللون الأبيض، السيتوبلازم باللون الأصفر، وأيضا النواة كما تظهر لكم في الصورة. وهاد ليكزين تتخللها مجموعة من الفراغات تسمى لي بور أو المنافذ، سنرى بعد ذلك دورها في عملية التوالد. Donc c'est l'observation microscopique du grain de pollen du lys avec un schéma interprétatif. Donc j'espère que vous avez compris. Nous avons vu la structure de l'étamine. Il est composé de sacs. À l'intérieur de ces sacs, on trouve des grains de pollen qui sont en formation. Et à partir des cellules mères de grains de pollen, on a les grains de pollen qui, après maturation, ils vont sortir à travers les fonds de déhiscence. Et on a vu également que ces grains de pollen ils sont composés d'un ensemble de structures que nous avons vues, et nous allons voir quels sont les rôles de chaque structure. من بعد غنشوفوا ما هو دور لا سيلول فيجيتاتيف أو لا الخلية الإنباتية، ما هو دور الخلية التوالدية، ما هو دور هاد لي بور المنافذ إلى آخره. إذن راكم إن شاء الله في الفيديو المقبل، وشكرا على تتبعكم.